السلام عليكم. في الفيديو السابق اللي شرحنا فيه l'adjectif qualificatif كنا شرحنا فيه درنا فيه هاد الأسئلة ديال l'observation وشرحنا فيه القاعدة. دابا باش نزيدو نتعمقو مزيان في هاد لا نوسيون دو l'adjectif qualificatif وتفهمو مزيان شنو هو l'adjectif qualificatif، غادي نمشيو بشوية دقة دقة مع هاد التمارين. Indique pour chacun de ces mots si ce sont des noms ou des adjectifs. عندنا des mots. Les mots هما هادو، غادي نشوفو واش هما هاد لي نون واش adjectif ولا هاد لي mots واش adjectif ولا des noms. Planète تنقولو لا بلانيت، اون بلانيت يعني ملي كان كاين الامكانيه نقولو اون بلانيت ولا لا بلانيت، هو واحد الاسم ديال شي حاجه، كوكب، الكوكب، يعني سي ان نون. سكري، سكري حلو، حلو هذا وصف. سكري، سكري يعني مو حلو، شي حاجه اللي وصف يعني adjective. يعني هذا تيجاوب على السؤال ديال كومون، كيفاش، كيف، وهذا ما تيجاوبش على كيف، هذا تيجاوب على الكيف. كومون، كومون إلي سكري. سكر، لو سكر، السكر يعني السكر سمية ديال شي حاجة، اسم، نون. أنسيان، قديم، وصف. كومون إلي لا موسكي كتبية إي أنسيان، قديمة، يعني adjectif، وصف ديال شي حاجة، وصف. وصفنا لا موسكي كتبية، قلنا لا موسكي كتبية إي أنسيان يعني قديمة. روج، روج يعني adjectif. كومون إلي روج، إلي روج. ان ستيلو روج، ان ستيلو روج. كيفاش داير هاد ستيلو؟ هو روج يعني adjectif. شنو هو الادجيكتيف؟ هو الوصف ديال واحد الحاجة، الوصف ديال واحد الشيء، ولا الوصف ديال واحد الشخص، ولا الوصف ديال واحد الانيمال. دونك فين ما تشوف شي كولور، فين ما تشوف شي كولور، روج، بلون، نوار، غري، راها adjectif. عقل عليا، فين ما تشوف شي كولور راها adjectif qualificatif. Grand, adjectif qualificatif. Un grand monsieur, un grand tableau, c'est un adjectif. Grand هذا adjectif نوصفو به شي حاجة، تنوصفو بها، ماشي سمية ديال شي حاجة في حد ذاتها، ولكن هي وصف ديال واحد السمية. تنقولو grand، شنو هو لي grand؟ يعني هاديك شنو هو لي grand؟ هو لو نون، وهي بحد ذاتها هاد الكلمة ديال grand راها adjectif. فيل، ما تنقدرش نوصفو شي حاجة بفيل، لا، ولكن فيل راه سمية بحد ذاتها. فيل، لا فيل دو مراكش، لا فيل دو مراكش. ما تنقول لا فيل دو مراكش راني هادي راها سمية، سي ان نون كومان، اسم مشترك. لا فيل نقدر نقولو لا فيل كازابلانكا سي اون فيل، مراكش سي اون فيل، طنجة سي اون فيل، يعني هادي راها اسم، نون. ناتوريل يعني نقدر نقول ناتوريل ماشي سمية ديال شي حاجة ناتوريل، ولكن وصف ديال شي حاجة ناتوريل. كومون إلي ناتوريل، ناتوريل شي حاجة اللي هي ناتوريل طبيعية. بلانت، اون بلانت نبتة، يعني سمية ديال شي حاجة، ان نون كومون، اسم مشترك ديال بلانت، وعندنا بزاف ديال لي بلانت. بلانت هي اسم. Dans les phrases suivantes, في هاد الجمل هادي، entoure les adjectifs et souligne le nom qu'ils qualifient. قالك entoure، entoure كلشي تعرف entoure اش تعني، و souligne راك مش تعرفوها. شنو غنسطرو؟ غنسولينيو على لو نون و entoure le l'adjectif. Un personnage étrange. Un personnage هو le nom، je souligne و j'entoure l'adjectif qualificatif. Un jeune homme. L'homme هو le nom. كيفاش هاد le nom؟ Comment il est cet homme؟ Il est jeune. Il est jeune. Jeune يعني شاب، شاب. هاد jeune هي l'adjectif qualificatif. Avec un nez rond. نيف مدور. un nez أنف مدور. un nez شنو un nez هي le nom، سطر عليها، ولكن غندور على غون اللي هي جونتو غون اللي هي l'adjectif qualificatif.
et rouge كما قلت لكم rouge c'est une couleur. Le couleur ديما تيكون adjectif qualificatif. Une bouche la bouche راها non la bouche سمية فم. كيفاش داير هاد comment elle est هادي comment elle est يعني كيفاش énorme elle est énorme. هاد جواب على comment هي l'adjectif qualificatif énorme. Et des habits les habits non les habits c'est اسم multicolore متعددة الألوان. ملابس متعددة الألوان. كيف هي الملابس؟ هي متعددة الألوان. هاد متعددة الألوان وصفت بها الملابس. قلت كيفاش دايرة الملابس ديال لو جون؟ هي متعددة الألوان يعني وصف. هاد الوصف هو l'adjectif qualificatif. شنو هو l'adjectif qualificatif؟ هو وصف. s'avance verbe vers les spectateurs ébahis. الجمهور les spectateurs المشاهدين ولا الجمهور les spectateurs يعني سمية. comment ils sont les spectateurs ils sont ébahis يعني هي adjectif وصفناهم كيفاش دايرين ébahis. comme il semble drôle il هي pronom. هاد il كيفاش دايرة تترجع على لو جون نوم يعني هاد il عوض ما كتبت جون نوم كتبت il semble drôle هي وصفت بها هاد il يعني drôle adjectif qualificatif. سؤال 6. Indique pour chacun des adjectifs soulignés si ce sont des adjectifs attribués ou des adjectifs épithètes. كما قلنا في الفيديو السابق عندنا جوج ديال الانواع ديال لي زادجيكتيف. عندنا ليبيتيت وعندنا لاتريبي. لو بارك ناتوريل اي اوفير. لو بارك هو الاسم وناتوريل هو لادجيكتيف ناتوريل اي اوفير. عندي جوج ديال لي زادجيكتيف هنا. ما بين هاد لو بارك وما بين ناتوريل ما كاين حتى شي فيرب. يعني غنقول هادي راها épithète. هادي épithète وهادي بين وبين لو بارك اشنو بيناتهم لو فيرب جات ورا لو فيرب اتر. فين ما تلقاو شي ادجيكتيف ورا لو فيرب اتر ولا لو فيرب سامبلي تنقولوا راه اتريبي. هادي épithète وهادي اتريبي. ce grand oiseau est magnifique. شوف ce grand oiseau جات قبل من الوازو. الاسم هو الوازو جات قبل من ولكن بيناتهم شي حاجه ما بيناتهم حتى حاجه يعني épithète. وهنا جات ورا لو فيرب اتر. ديما ورا لو فيرب اتر تنكتبو attribut. Le réchauffement climatique est un problème. شوف عندي ها هو الادجكتيف كاليفيتيف وها هو الاسم اللي تيوصف ليا هاد الادجكتيف كاليفيتيف. بيناتهم شي حاجه ما بيناتهم شي حاجه يعني ابيتيت. ما بيناتهم شي حاجه مباشره تنقول ابيتيت. ما بيناتهم شي حاجه تنقول ابيتيت. l'ours brun est debout sur ses pattes. ها هو l'ours. وصفت l'ours comment il est brun. قلت الكولور ديما لي كولور هما سي سون دي زادجيكتيف. l'ours brun يعني تيوصف ليا هاد البرين توصف ليا هاد l'ours يعني بيناتهم شي ما مسيبارين حتى بفيرب. يعني تنقول épithète. Cette décision est nécessaire. هيا لا ديسيزيون وصفتها بنيسيسير ولكن جيت ودرت بيناتهم واحد لو فيرب اتر. يعني هادي شناهي attribut. Complète les phrases avec un adjectif de ton choix. عندي دي phrases
ونكمل بادجكتيف من عندي. عندي لو ديزير اي، الصحراء اي شنو؟ الصحراء اي مثلا غنقول الصحراء اي كيفاش دايره؟ اي شو مثلا، ساخنة مثلا، صحراء ساخنة مثلا، صحراء اي كبيرة غران. عندي بزاف صحراء غران. صحراء جميلة بو، صحراء جميلة. Le désert est beau. Une partie de la terre est d'eau. Une grande partie نسبة جزء كبير من الأرض est recouverte d'eau. recouverte d'eau. recouverte d'eau. نسبة كبيرة ولا جزء كبير من كوكب الأرض مغطى بالماء. La nature est مثلا la nature est belle. طبيعة جميلة. مثلا la nature est menacée. مهددة. menacée. وبزاف كاين بزاف لي زادجيكتيف، كل واحد وشنو خاصو غير يفهم. J'aime beaucoup les animaux car ils sont très مثلا gentils. ils sont très gentils. مثلا ils sont très beaux. كان هذا هو الشرح ديال l'adjectif qualificatif. في هذا الفيديو درنا هاد لي زيكزيرسيس هادو، فهمنا شنو هو l'adjectif qualificatif، فهمنا شنو هما الجوج ديال الانواع ديال لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف. قلنا عندنا l'adjectif qualificatif épithète هو اللي تيكون ما بينه وبين الاسم، ما بينه وبين الاسم حتى شي فيرب. وقلنا كاين l'adjectif qualificatif attribut هو اللي تيكون من بعد لو فيرب، être، تيكون مباشرة من بعد لو فيرب être. هنا في التمارين من بعد لو فيرب être يقدر يكون لو فيرب، يقدر يكون واحد من هاد لي فيرب sembler, paraître, devenir ou une expression comme avoir l'air. يعني يقدر تكون واحدة من هادو. تنتمنى ان تكونوا استفدتوا مزيان من هاد الفيديو. في الفيديو القادم ان شاء الله غادي نديرو لورتوغراف لاكور دو لادجيكتيف كاليفيكاتيف، غادي نزيدو نفهمو ان شاء الله. والى اللقاء الفيديو القادم بحول الله.